السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم يا احلى واغلى متتبعين؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ كلشي بخير، كلشي مزيان. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. الكبيدات ديالي، نتوما كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. ايوا اختي رجعنا يا اختي ثاني للحماس، رجعنا اختي ثاني للروتينات والشقه والحداقه والغدا، ونديرو هكا ال goûter، نديرو اي حاجة نشاركوها مع بعضياتنا. اختي هذا الفيديو صورته لكم نهار ثاني العيد. المهم نتوما كتشوفوني كيفين دوزت نهاري، شاركت معكم ديال نهار العيد كيفاش دوزت نهاري، وشاركت معكم ثاني نهار العيد اختي كيفاش كندوز نهاري. انا كندوز نهاري غير معاكم، غير مع المتتبعين ديالي، ما عندي لا فين نمشي لا فين نجي. المهم شكرا لكم بزاف، شكرا للناس اللي تزادت في القناة ديالي. كنقول لكم مرحبا والف مرحبا، والدار داركم ومشرفيني ومنوريني. والناس القدامين بطبيعة الحال الدار داركم وانتم مشرفيني ومنوريني، وبلا بكم نتوما ما كايناش انايا والله القسم، وانتم هما عائلتي الثانية. كلمة شكر قليله في حقكم، شكرا لكم بزاف. شكرا للناس اللي باركت لي العيد في العواشر. قلت لكم راه انا حتى شي واحد ما بارك لي العيد، وخوتي وحبابي وهما اللي باركوا لي العيد في les commentaires. كنقول لكم نتوما مبروك العيد وتعيدوا وتعاودوا، والله يرزقكم من حيث لا تحتسبون، وشكرا لكم بزاف والهلا يخطيكم يا ربي. كما كتشوفوا هنايا صافي نضت خدمت الماكينة ديال الصابون. راكم عارفين ملي كتكون هكا نهار العيد كلشي اي واحد كيلبس وكيلوح، كيلبس وكيلوح، وراكم عارفين داك النهار انا ما شقيت ما والو، درت فيه هكا غير الغدا والفطور صافي. ونص النهار خرجت انا ويحيى شوية ورجعت درت ال goûter صافي. هادشي اللي كاين، ما شقيت ما والو صافي. الغد صبحت ليا الدار حالتها، نضت كنعزل الحوايج اللي موسخين هكا، درتهم يتصبنوا. عجنت الخبز اللي انا كنحماق على الخبز ديال الدار، وكنحماق على شي حاجة اصلا ديال الدار مني ما كاينش بحالها. عجنت خبياز، مسحت البوطه ديالتي، غندير الغدا، غنسيق هكا الكوزينة ديالتي، واي حاجة كنديرها كنشاركها مع خوتي وحبابي، وراكم في القلب والهلا يخطيكم عليا. شنو هو اللي بغيت نقول لكم؟ ايوا قولوا لي كيفاش جاكم الفيديو ديال نهار العيد يا اختي، قولوا لي كيفاش جاكم الفيديو ديال نهار العيد يا اختي، واش جيت cute cute ولا ماشي cute؟ ايوا هنايا غادي ندوز باش نطيب الغدا. هنا عندي لحم الراس والتقليه اللي بقاو ليا من رمضان، غادي نطيبهم. طيبتهم مع خويزوات ودرت واحد البطيطات، ولكن جات واحد المريقه يا اختي معيلكه على مزيناتها صافي. هنا راه كانت عندي بصله، شلطت واحد البصيله اللي درت، ودرت واحد المعيلقه هكا ونص ديال هاد المطيشه، غتبقى ليا غير تخسر، قلت نبقى هكا نطيب منها، ولكن غير هكا في التقليه كتجي خطيرة، كتجي واعرة. عندي مطيشه اخرى ولكن ما بغيتش نديرها، كتجي في التقليه كتجي خطيرة، كتجي واعرة. جربتها شحال من مرة في رمضان ودرت منها. دابا ما نقولش لكم البنات كيفاش جات، راه ما بغيتش ما عرفتي راه كيما ساليت الشقة كيما طفيت على الكوكو طابت، والله الا كيما كملت التشفاف حيت حطيت الكراطه، راكم غتشوفوني ملي غادي نطفي البوطه. هاد الفيديو انا صورته لكم نهار ثاني عيد، ولكن ما كنت غناويه باش ننزلو لكم اليوم، ولكن الفيديو اللي حطيت نهار العيد ما تشافش، يعني ما بغيتش فيديو يهرس فيديو، قلت خلي حتى نهار السبت هاد الفيديو ننزلو لكم ان شاء الله بحول الله نهار السبت. انا كنمونطي فيه اللي اليوم الجمعة عاش كنمونطي فيه، اما هو كنت ناوية نحطو اليوم، ولكن ملي الفيديو ديال العيد ما تشافش ليا، صافي خليته، قلت خليت راه المشاهدة ملي كتنقص راه كدير العكز، والله الا كدير العكز. وشوفوا يا اختي، شوفوا معايا الخبيز ديال القمح يا اختي كي جا واحد الخبيز ما نقولش لكم عليه يا البنات، جا خطير. ايوا صافي هادشي اللي كاين الكبيدات. صافي غادي نجمع الخبز ديالي وغادي نكمل. غسلت هذوك الكويسات اللي كانوا عندي ديال كيفاش فطرنا صافي، غادي نحك هنايا ال potager. فوقاش. فوقاش كنت قرصت الخبز وفين صوبت الغدا وصافي. الدنيا راكم عارفين الدنيا كيفاش كترجع، ومع التقليه وهذاك تخلي السفر ضروري خصني من جافيل. جافيل انا اللي ما كنستغناش عليه، شي حاجة ما نقدرش نشقى الا ما كانش جافيل. ايوا هادشي اللي كاين الكبيدات، وما تبخلوش عليا بدوك اللايكات ديالكم وال partage القناة و les commentaires ات الزوينين ديالكم اللي زوينين بحالكم اللي كيزيدوا يفرحوني. وصافي الكبيدات، انا بقيت كملت كلشي، بقى ليا النشير هو الاخر، خليته هو الاخر. صافي طلعت نشرت دوك الحويجات اللي عندي صافي، ونسيق هكا صافي. قلت لكم راه مع هاد السيقه مع لقيت الغدا صافي طاب. عرفتي شحال زوينة هكا مع كتسالي مع كتلقاي الغدا طاب صافي، كتجلسي تغداي على خاطرك وترتاحي. واخا الراحة راه ما كايناش، والله القسم لا الراحة ما كايناش، ولكن ضروري ناخذ شي وقيت من وقتنا ونرتاحوا فيه. ايوا هادشي اللي كاين الكبيدات، وشكرا لكم بزاف والهلا يخطيكم عليا وراكم في القلب، وقبلوا عليا يا اختي، قبلوا عليا. المهم انا كنشارك معكم حياتي كيفاش كندوزها وكيفاش كنعيشها، وهادشي اللي كاين. ايوا صافي هنايا راه بقات ليا راه الشو، راه باقي دابا راه باقي الكوكوط شاعله عليها البوطه، راه مع غادي نسالي مع صافي غادي نطفي البوطه. ملي قلبتها لقيتها شربات وطابت، وما شاء الله على ديك الغديوه كيفاش جات. ايوا الخير في محلاتكم، ونتوما هما مالين الخير. حنا كنشاركوا معكم يومياتنا وكنشاركوا معكم اسرار ديال ديورنا اللي قليل اللي كيبغي شي اللي قليل اللي ولا بنادم راه كاين اللي ما كيبغيش يدخلك حتى عنده باش ما تعرفيش اشنو هو كيدير وشنو حقيقته واشنو هذا. حنا لا، حنا راكم دخلتوا لداري كلها وشفتوا كل شيء وشفتوني اشنو كنطيب اشنو كناكل اشنو، باش تعرفوا راه ما كنخبي عليكم حتى شي حاجة. ايوا هنا انايا صافي راه كملت، صافي غادي ندير غير ثاني كروه وندوز هذيك التشفيفه. وحتى لهنا انا نقول لكم كنحماق عليكم وكنتسطى عليكم، و bisous bisous ليكم. شكرا لكم بزاف. الى فيديو قادم ان شاء الله. شاهدوا لي الفيديو من الاول حتى الاخر، ما كيتشافوش لي الفيديوهات كلهم، وكنحماق وكنتسطى عليكم وراكم في القلب.